اول من اسر داعشي على مستوى القطاعات العراقية، اول من اسر داعشي، اسر الداعشي بسبايكر ولزمناه وجبناه، وقالوا هذا بوقتها دزونا طيارة واخذوه لبغداد على مود شنو؟ على مود شلون الاعلام المعادي يسوي لك؟ نقول لهم لا، احنا هذا ارهابي وهذا لزمناه، وشوف القوات الامنية شلون تعاملت ويا الاسير. اول من لزمت اسير بسبايكر هم الرد السريع. وهاي نفتخر بيها. لو ما جهود الابطال ما نقدر هيك نسوي. وين يعني لقيتوا؟ سووا هجوم علينا، يعني احنا سيطرنا، اجان فريق الركن عبد الكريم التميمي. قال احنا جايتنا طياره، قالوا ما نعرف هاي الطيارة جايتنا اسناد، تعزيز، جايبت لنا خابرنا رئيس وزراء وقال اجتكم طيارة بالطريق. فاحنا لكي الطيارة هاي تنزل بمطار سبايكر لازم احنا نامن محيط الطائرة. محيط الطائرة كانوا هم الدواعش بذاك الوقت مسيطرين عليه، يعني الحاديات مالتهم اذا نزلت طيارة احتمال تلوحها، فاحنا بعدناهم، شو اخذنا منهم ذاك الوقت؟ هم دخلوا السبايكر، بس وين دخلوا؟ بالبوابه سبايكر بالبداية. اخذنا منهم عجله وعليها 14. وعافوا دراجاتهم ولزمنا ميمهم، اول اسير اسرناه ميمهم بهاي المعركة.